يقول لك يمهم امان، يعني راح تخرب لعبتي. انا من امشي واتلفف، هذا تمرين رقبتي. لك شلون تريد اتغرب وانا هنا انا حالي ومالي، لك هناك ماكو مسطر واضمن مستقبل جهالي. هلو شباب، شلونكم؟ اليوم راح اسوي ردة فعل على مقاطع تيك توك. دخلتك بيتي واعتبرتك واحد من العائلة، طول عمري اقول لك انت اخوي، عفتك نص ساعة وياها بس تاخذها وتروح. علامة استفهام مكتوبة الي، من شفتها عرفتها راح تصير الي. حرام بيك الخبز والملح يا قليل الاصل، قلب مكسور عفي من خربيك هي جداحة ام اللايك. خرب العيشة، خرب العيشة. لا مستحيل، جداحة ام اللايك. الله اكبر، شنو هذه الخيانة؟ ما صايرة حتى بالمسلسلات التركية. لو جداحة عادية بيها مجال، بس ام اللايت هذه مشكلة عويصة ما تنحل الا بالعشاير. احنا فصلنا مليارين، احنا فصلنا مليارين. شنو هذا صاحبك ما عنده جداحات؟ خليه يتعلم، جداحات الناس مو لعبة بيده. شنو السالفة يا الربع؟ شبي بنزيما خجلان، تشوفه راح يموت من الخجل. شلونك حب؟ من مضوجك حبيبي؟ هاك هذه الثنين اخذها، يلا حبيبي بوجهك للسعودية، حكومة على روحك بابا. خرب شرفي اذا ابقى بالعراق، خرب شرفي. مقابل هدية أسألك سؤال وتجاوبين؟ Okay. لك شنو هذه ال okay مالتها؟ اسمعها زين بشرفك. Okay. الله عليك، هذه مو انعم okay تسمعها بحياتك؟ ال okay مالتها انعم من العراق، هذه اللي لازم تغنوا لها ناعما منعما. okay وحده منها تقدر تفلش بنايات وتهجم بيوت. Okay. اول مرة اسمع okay محرم دوليا. شو المدرسة؟ هذا مو فيديو، هذه احلام العصر. من قبل ما حلبتول هذا الترند حتى كريستيانو رونالدو شارك بيه. وكلام والله، والله روح جيب اخوك، والله روح جيبه. ما تعرفون هذا اسمه ابا شنو؟ مرسوم. شلون الدراسة؟ يا اخي والله عاشتي درك بالمقطع، التركيب راهم فد مرة، بس صراحة فيديو بعنوان احلام العصر، الجاب هذا ابو لوبر ماسوم على كريستيانو رونالدو، حبيب والله. okay شباب، بس قبل ما انهي المقطع اريد اشكركم على التفاعل والدعم هاي الفترة، بفضلكم وصلنا 1000 مشترك، واخر مقطع جاب فوق 50,000 مشاهدة و1000 like، شكرا لكم. لما نشوف هيك تفاعل منكم هذا الشيء يشجعني انه استمر وانزل لكم هواي مقاطع. وبس والله، هنا وصلنا لنهاية المقطع، حاولوا توصلونا عدد حلو من اللايكات، يلا bye. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick in the.